السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نقدم لكم طريقة تحضير خبز ذوقه لا يصدق. نبداو بالمقادير. عندنا هنا 2 ملاعق سكر، ملعقة كبيرة خميرة الخبز، ملعقة صغيرة ملح. هنا عندنا بيضة، بياض بيضة. هنا عندي حليب وجبن كريمي دافيين، حليب دافي ونحطو فيه الكريمي، نخلطو المكونات كل مع بعضها هكا. نضعو الفرينة بشوي هكا، نتحصلوا على عجينة كيما هك. نزيدو نحطو 150 غرام زبدة، ندمجوها مع العجينة. حتى ندمجوها كامل مع العجينة. هاو الملمس تاعها كيفاه يجي. كي دمجنا معاها الزبدة، دركا نغطيوها الى الشفاف حتى تتخمر ونرجع. خمرت العجينة تاعنا، نوضعوها هنا ونحطو الفرينة منا وفوقها الفرينة هكا ونعجنوها. الخبز تاعنا الخفيف مورق، ها هي اخر نتيجة. نكوروا العجينة ونحطوها في صينية الفرن وندهنو بالبيض. هذه هي النتيجة النهائية. هاك كيف يجينا ما شاء الله خفيف ويجي مورق، يجي الله يبارك. نتمنى تجربوه. خبز بنته إدمان، عنده بنة خاصة. اعملوا لي اعجاب للفيديو، اشتراك للقناة. السلام عليكم.